السلام عليكم احباب، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله كاملين تكونوا بخير وعلى خير وفي صحه جيده. اليوم مع فيديو جديد اللي كنتمنى يلقاكم على خير. اليوم ما شاء الله غادي نديروا الحامض، عصير ديال الحامض بالجلده ديالو. كيجي بحال المناضه، كيجي زويون ومفيد ومنعش في هذا رمضان ان شاء الله، في ايام رمضان. دابا في ايام رمضان اللي كيجي منعش وكيجي زوين. والحامض راه معروف فيه واحد المنافع كثيره، وفيه بزاف ديال لي فيتامين ومهم، وكيدير المناعه. يعني الحامض راه مزيان للصحه بزاف، اكثريه في هذا رمضان منعش. المهم اول حاجه نحكو هذا الحامض. بسم الله، نحكو على هاد الجهه. انا راه بديت معكم، يلا حكيت وحده. نحكو في هاد الجهه. البنات نحاولوا ما نحكو غير الصفوريه، ما نهبطوش للبيوضيه، نهبطوش لهذا البيض، لان هذا البيض كيدير لينا المرض، كيجي داك العصير كيجينا مر. كنحاولوا نحكو غير هاد الصفوريه بهذه الطريقه كما كتشوفوا. كندوروا على الحامضه كامله، نحكو هاد الصفر بهذه الطريقه. خص غير الحكه كتكون عندكم ماضيه هكا، كديروا ضربه واحده صافي كيتحك بهذه الطريقه. نحاولوا البيض نحكوهش، ان البيض كيعطينا واحد المروره في العصير. مالا البنات راه كيجي هذا العصير منعش، غير جربوه، كيعطينا واحد كميه كثيره. كتشوفوا كملوا هذه الكميه كامله ونرجعوا معكم ان شاء الله. كما كتشوفوا هو كيولي على هذه الطريقه. انا راه عصرت، كانت عندي الماكينه كتنشف، ما لقيتش كيفاش ندير حتى نصور. ها هو بعد ما عصرناه كنعصروه كامل على هذه الطريقه. المهم حيت كدير الصداع كنعصروه كامل هكا، وكنعبروا كاس صغير وكنديروا فيه نص لتر د الماء، غير كاس صغير من هذا العصير. كنخلطوا بعدا مع هذا، ملي كنعصروا كنخلطوا مع هذا، كنعصروا كامل كنخلطوا مع هذا، كنخلطوا كامل وكنديروا فيه السنيده على حسب. كنديروا كاس ديال السنيده كبير كنخلطوه معاه. نتمنى هذا الفيديو كان عجبكم، ونشوفوا كما كتشوفوا البنات. ها هو العصير ديالنا ديال الحامض، ها هو وجد على الطريقه. نديروا ليه السكر كما قلت لكم، السنيده، ونخليوه ليله كامله في الثلاجه حتى تذوب ديك السنيده مع العصير. كما كتشوفوا كيفاش جا على هذه الطريقه. نشدوه نديروه في هاد ديال الثلاجه ديال الفريغو. غنعمروهم بهذه الطريقه كما كتشوفوا، نعمروهم كاملين على هذه الطريقه، وغنديروهم في الفريغو يجمدوا. ومني غادي يجمدوا غنبقاو نديروا كل على حسب شحال ما بغينا في الجهد ديال العصير ديالنا الحامض. نديروه مع الفريز، كيجي مع الفريز، كيجي حتى مع الحليب، حتى العصير الحليب راه كيجي معاه. بحال هكا كنا دايرين البنان والتفاح مع الحليب، نلوحوا واحد المرصوه وحده، كيجي زوين. كتجي ديك النكهه ديال الحامض مع داك العصير، كتجي زوينه. ولا بغينا نديروه بوحدو كنحيدو جوج قطع، ولا على حسب نديرو الماء اللي بغينا، وعلى حسب الجهد شحال ما بغينا على حسب الجهد ديالو شحال ما بغينا نديرو. لكن نديرو حنا كنذوقوا نسيطرو الماء ونذوقوا الا جانا حامض نزيدو على حسب، ونزيدو السكر. هو كما كتشوفوا كنديروه كيجمد. ملي كيجمد كنديروه في بلاصيكه ونحتفظوا به في الفريغو. وخا شحال ما بقى في الفريغو ما عمره ما كيخسر لينا، لانه طبيعي، ما فيه لا مواد حافظه لا حتى شي حاجه، طبيعي. شحال ما بقى في الفريغو عمره ما كيخسر. ملي يكون البنات الحامض رخيص نستغلوه ونديروا هاد الطريقه، راه ناجحه 100%. وهو راه معروف الحامض فيه فيتامين، فيه كيعطي المناعه، يعني المناعه للجسم، مزيان للدراري الصغار، مزيان كيحيد السموم من الجسم، عنده منافع كثيره. كنتمنى يكون هذا الفيديو عجبكم. نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. ما تنسوش لينا واحد الجيم، ومن منضمش معنا ينضم، مرحبا والف مرحبا. ما تنسوش لنا واحد اللايك، وشكرا بزاف على التتبع ديالكم، وحتى الفيديو جاي ان شاء الله. شكرا، بسلام عليكم.